يقول لك نسوان نكديات، مرات يصنعن مشاكل من اللا شيء. هسه انت جاوبت جواب عميق، يعني اريد اخذه واحطه على كل مواقع ال social media. ايش قلت؟ قلت انا اريد ازعل حتى اشوف المعزه، هو رجال وهذا ما له علاقة بالضبط، انت بالنكد. اللي يزعل يريد يشوف روحه غالي عند المقابل. انا لا. معزة. والله من واحد يزعل، مثلا يزعل على شخص احبه او شيء، يزعل علي، هذا ليش قالب وجهي؟ انا هم ازعل. اي، انا ما احب احد يزعل علي لان انا هم ازعل. تزعل وانا اقول الصوج مني، يسالونك علي تقول ناسي، احبك يا المسبب وجع راسي. ما ناسيني بس زعلان كنك، وهذن سوالفك ما يشبه انك. من ازعل ردت اشوفك، تفتقدني تجرح وانا اقول الصوج مني. بادر خل اشوفك مثلي مشتاق، لو مرتاح لو حبيت الفراق. من اشتاق احس كل شيء يشبهك، وكون وجوه ناسي مثل وجهك. انام الا على صوتك، تعودت تجرح وانا اقول الصوج مني. ये रूह का लिबास है, ये दर्द है तो क्या।